شباب، باش نلعبوا pinball. ذكرني في صغري، حاجة من وراء الخيال. باش نلعب انا contre هدهود، زعما حسب رايكم شكون باش يربح؟ تي انا ولا باز. هدهود؟ جيت البارح وتعيط. شوفوا. تربحينيش. ال résultat تلقاوها في الفيديو. لا، تربحنيش. يوتيوب، باش نبارتاجيو ال résultat معكم في فيديو يوتيوب. كيف خموا، حسب رايكم شكون؟ محليتين. نحن على فكرة شباب في بيكو دي باتمان في ساو باولو، donc حي معروف على الاخر بالباتمان، اللي هو فين تمشيو تلقاو les graffitis نتاعو. Voilà، نعمل لكم دوره سريع. نعرفش هذا اذا موجود على اليوتيوب. هذا statue نتاع باتمان زينوا به الدار. حسب رايكم قديش هذيك؟ 28 الف ريالز برازيلي. قريب قريب. تقلقش تقلقش، حكاية 17 مليون، حكاية 17 مليون. Donc نحن في galerie d'art.